وبما انه احنا بميشيغان لازم نجرب كل انواع الحلويات والمسمنات وكل شيء كل شيء كل شيء. هنا محل جديد، كتبوا لي اذا تعرفون وين اني بالضبط. هذا المحل بالنسبة لي مفتح جديد، لانه صار هواي ما رايح ميشيغان. okay، شوفوا شوف الحلويات اللي موجوده، شوف الشغلات، طبعا كلش طيبة كانت. وهسه اشوفكم الشغلات اللي جربناها. طبعا مو كل شيء جربنا، بس اكو شغلات معينة هي جربناها. شوفوا الشغلات، شوفوا الحلويات والترتيب والأناقة والنظافة وكل شيء. باعوا، طبعا هماتين عندهم بقلاوة، عندهم الكنافة، عندهم المعجنات، عندهم كل شيء، كيك، موطة. الموطة بالنسبة أنا إلي قلت لكم فيديوهات ثانية منو اللي هو number 1، والحلويات قلت لكم منو هماتين، وهذا الثاني. هاي كل أنواع الموطة اللي موجودة. طبعا مال موطة مال شوكولاتة دبي كانت كلش طيبة، والمشمش هماتين عندهم طيبة. ما جربت غير موطة، يعني ردت أجرب الحلويات بالأصل أصلا، فالموطة ما جربت بالفستق ولا هاي. هنا أخذوا اللي هي مال شوكولاتة دبي، كانت طيبة، وأخذوا هماتين المشمش هم كانت طيبة. شوفوا الكيك، طبعا هاي الأشكال فلين اللي هي هم حاطيها، وإذا تردون طبعا يسووا لكم اللي هو الحقيقي، بس الكيك كان شكله كلش حلو. هذا مال الأعراس. أنا أخذت كيكة هاي اللي هي بالفستق، وهنا أخذوا الكيكة اللي هي مال شوكولاتة دبي، جاية مثل الطبقات، كلش طيبة بس حلوة بزيادة، حلو حيل حلوة. كيكة الفستق بصراحة اللي بذاك المحل عجبتني أكثر من هاي، ذولاك كانوا ضابطيها شوية أكثر، بس هماتين هذا المحل هماتين يعني لا بأس خلينا نقول. وقلت لازم أشوفكم هذني. باعوا هاي على شكل فستق، هذني أشكال مال ليمون، مال مانجا، ما أعرف إيش، يعني حلوة مبينة طيبة، بس ما أعرف صراحة ما جربتها. رجعنا طبعا وأخذنا هاي اللي هي مال شوكولاتة دبي، طبقات، طيبة بس حلوة، وبما أنه حلوة كانت كلش فطلبنا فد شي ثاني، بس بعدين راح أشوفكم إياه. أول شي أريد أشوفكم الطبقات. شوفوا شوفوا الكيك، هاي هنا pistachio ويا الكنافة. فبما أنه حلوة فبعدني يعني على النص قلت لازم شو نجيب قهوة. طبعا القهوة اللي طلبناها قهوة تركية. ما أعرف أحد مجرب القهوة التركية ويقول لنا إذا هي تشبه القهوة العراقية، لأنه أنا ما حسيت يعني أكو فرق عن القهوة العراقية مالتنا نهائيا، أو القهوة العربية خلينا نقول. فالمهم كانت طيبة، كلش طيبة، لأنه ويا الحالات يعني توازنت. عرفتوا أنا وين؟ كتبتوا لي بالتعليقات ولا نسيتوا؟ okay، هسه راح أقول لكم أنا وين كنت. كنا بفرحات. انتظروني فيديو جاي.